صباح النور للمغاربة كاملين فين ما كانوا، داخل المغرب وخارج المغرب. وتحية خاصة للمغاربة ديال مدينة طنجة اللي جعلوا من المدينة ديالهم جوهرة فعلا ديال الشمال وجوهرة ديال حوض بحر الأبيض المتوسط. مدينة جميلة جدا صراحة. اليوم عندنا ماتش كبير ضد المنتخب البرازيلي السيليساو في الملعب الكبير ديال طنجة، وكاين تنظيم كبير. نقدر نأكد لكم أن التنظيم محكم، نقى، النظافة في كل أرجاء مدينة طنجة، وواحد الاهتمام كبير بهذا اللقاء. وبينات الدولة المغربية مرة أخرى عبر الجامعة الملكية المغربية وعبر كل الإدارات والأجهزة والشعب المغربي أنهم قادرين ينظموا أي تظاهرة من مستوى عالي جدا. إن شاء الله تكون مقابلة جميلة ويستمتعوا فيها الفريقين بجوج، والجماهير تخرج فرحانة ونشطة. الجامعة المغربية والدولة المغربية وفرت حافلات خاصة أمام جميع الفنادق الكبيرة اللي نازلين فيها الناس اللي جايين يتفرجوا، وأمام المحطات ديال محطات القطار والمحطات الطرقية، وبالتالي كاين تسهيل كبير وتنظيم كبير لهذا الحدث. نتلاقاو ان شاء الله في العشية في شي live زوين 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 بزاف، غادي يكون معايا الوليد. السلام عليكم.